البنات والولاد حتى هما، مرحبا بكم معايا مرة جديده. نتمنى تكونوا بخير عليكم فيما كنتو وفوق ما كنتو تشوفوا هذا الفيديو. هذا النهار موضوع جديد كيتعلق بالبنات. et oui، نقدر نشد في البنات حيت حتى انا بنت. الموضوع ديال هذا النهار موضوع ساخن وشائك، وغالبا غالبا غالبا ما كيسبب المشاكل ما بين البنات والولاد، ما بين البوات وبناتهم، ما بين الخوت وخواتاتهم، ما بين الرجال وعيالاتهم. دائما مدابزين à cause de ça، ومنهم انا. وهذا الموضوع هو كما غادي تكونوا قريتوا في العنوان، البنات والسوقان. ما ندوزو الفيديو، بغيت نقول للجداد مرحبا بكم، انا اشراق، نتمنى تكون عجبكم la chaîne. ما تنساوش s'il vous plaît تضغطوا على زر ديال الاشتراك باش تشتركوا معنا si ce n'est pas encore fait، وبالخصوص ما تنساوش تضغطوا على زر ديال الجرس باش يبقاو يوصلكم les notifications منين نحط شي فيديو جديده. وخلاص، الا كنتم المتتبعين القدام و surtout الا كنتم سناب شات fam #LesSunshine، نتوما خلاص راكم la famille، je vous kiffe. et donc بلا ما نعطلكم ندوزو مباشرة لصلب الموضوع. نبداو بالاساسيات، واول حاجة الزواق. حنا البنات معروف علينا بلي متيولات ومقدات ومنظمات وكنبغيو التحلو، on aime bien être soigneuses et surtout on a besoin de notre petit confort. ولكن كاين شي بنات اللي ماشي كيتهلاو، كيأتتو، كيجهزوا، كيفرشوا الطوموبيله ديالهم باش ما تخصهم حتى شي حاجه. وغالبا هاد البنات هما اللي كتلقى في طوموبيلاتهم طلامط، الوسايد، الثلاجه، الماريو. بوتاجاز، ترموس، مكاز، مسكال، مشرب، مشوار، زرابي، علاقات، ميكات، سيجار، كوكاو، نونوسات، الورد، فيزان، مشطة، سشوار، سداد، شويش، خشب، اصبع، متصفى، احمر، بندا، جيري، مثلث، مربع، مكعب، رقعة، شميعات، ريحة، فقرة، سلك، جري. قريها ما يخصك حتى خير. ثاني حاجة الميكانيك. هنا ما غاديش نطول عليكم الهضرة لان 99.99% ديال البنات ما بينا وبين الميكانيك ديال الطوموبيلات غير الخير والاحسان. وغالبا هادشي علاش حنا البنات كنبغيو نشريو طوموبيله جديدة ولا خارجه بلا bidon ولا ما تكونش قديمة بزاف وكاع اللي ما كانش جديدة باش ما نطيحوش في هذا المشكل. الو oui، عندي طوموبيل en panne وراني واقفة في وسط ال chantier، الخلا، ما عرفت مالها، مالي ما عرفت مالها، اشنو ندير؟ نعيط l'assurance؟ Oui madame, bonjour. Oui, mais moi je suis en panne là. Il y a le soleil, hein. Eh mais c'est pas pour ça que je paye, moi. Oui. فين كيزيدوا الماء؟ شنو هي ال batterie في هذا الشيء؟ فين كاينه، على اليمين ولا على اليسار؟ وهذا لاش كيصلح؟ كيدور، فين كيلصقوه؟ وصافي عافاك اجي، خلاص راني وسخت يديا وما عرفت ما ندير. ثالث حاجة المزيكا. الاساسيات ديال السيارة اللي ما يمكنش تسوق بلا بيهم عند البنات هما ال permis، ال carte grise وال flash USB ولا ال carte mémoire الموسيقى ديالها. واكيد طبعا كل مناسبة عندها الموسيقى ديالها وكل mood عنده الموسيقى ديالو. l'essentiel ما نسوقوش بلا موسيقى. Te amo. تبغي البعوشة صغيرة وحنوشة، تعشق بالبعوشة. Alors, on va où؟ On fait quoi؟ On s'enfuit, loin d'ici, on y va. ما عاد شي اقوله. بعد حبي ما تطوله. انتهى معاك داري. وما بيها للبطولة. Bouge tes épaules et vas-y déconne, déconne bien. Dis que tu te sens bien. Dis que tu te sens bien. A bit harder, yo. I'm a rider, provider. وندوزو دابا للانواع ديال البنات اللي كيسوقوا. اول وحده البنت السواقه، وهذه شكون قدها؟ هي الوحيدة في الدنيا اللي كتعرف تسوق، والاخرين اخرين كيخربقوا اش من صوت. وهاد النوع ديال البنات تعرف راسك منين تركب معاهم غادي تخرج داك النهار من ديك الطوموبيل مريض مريض، يا غادي يشدوك الاعصاب حيت ما تقدرش تهضر لان هي واعرة وكتعرف كلشي، يا اما غادي يركبك السكر بالخلعه وما عندكش الحق تهضر quand même. زيد الشريف زيد وزيد، وماشي الصهد، وانت غتزيد ولا غتجلس ولا comment ça se passe؟ ديالي انا اللي خاصني ندوز. هاد هاد شو بنادم مني قاطع، شو بنادم مني قاطع. دابا نحبس. زيد اخالتي. De rien. انت سيرتي تبحري وانا نجلس نص ساعة نتسناك دوزي، نص ساعة في rouge. ادخل فيا، لا اجي ادخل فيا. وهذيك البلاكه ما كتشوفش. عامين، عامين ونص خاصك انت باش دير marche arrière وتخوي لنا الطريق. واش كيدير دابا هذا؟ اش كيدير؟ راجع marche، راه ما غاديش تدخلها. بنادم كبيره، ما عرفتش دير créneau، نجي نديرو لك. N'importe quoi. مولات ال permis جديد هذه مسكينه باقا خارجه من l'auto-école، يلاه جديدة طريه، مازال بنيتها، باقا مولفه الطوموبيل ديال l'auto-école اللي لا علاقة لها بالطوموبيلات ديال الواقع. كان كيحسب لها راسها راه هي اللي كتسوق وهي اللي مجهده، ولكن هذيك en fait راه غير الرجل ديال ال moniteur اللي كيعتقل الموقف في اخر لحظه، لان الحديد موالي غالي. وهاد البنية هادي كتكون زيرات مولين الدار باش يشريو لها طوموبيل، حيت صافي دات ال permis خاصها تسوق، ما يبقاش ال permis بقى. ولا الا كانت خدامه هي كتكون دارت الكريدي ودارت طوموبيلتها باش تستقل بنفسيتها. ولكن كيكون عندها واحد المشكل اللي ما كتقدرش تخلص منه بسهوله، اللي هو ان l'auto-école مازال كتجري ليها في الدم. كل دخله طوموبيل، فين ما تدخل باش تسوق، كيخصها تعاود الكود من الاول وجديد. بسم الله، بسم الله، بسم الله، توكلنا على الله. حزام السلامة هذه مقطع. بلاتي بلاتي بلاتي، نحيد ال talon حتى نوصل. لا، بعيد بعيد، واحد الكرسي لا كنساينك غيدوز. وهاد البنية هادي هي اللي هضرنا عليها قبيله، هي اللي قلنا كنجهز الطوموبيل وكتفرجها وتقدها من مجاميعو. خاصها غير واحد الحاجة هي اللي مازال ما عندهاش وضرورية باش تسوق، الزعام باش تسوق quand même. وناري طاحين على الروب، ناري جبلاتني ديال الطوموبيلات. وقلت لك ما تبقاش تعطيني نسوق، قلت لك ما كيعجبونيش les ronds-points، قلت لك ما تعطينيش نسوق، ما بغيتش نسوق. سنة نشد، لا ما نطلقش، لا. دابا غادي نواصلوا مع بيتيز. وهاد البنوته هادي غالبا كتكون عندها حديده زوينة وكتكون لابسه la marque وضاربه نديدرات ديال الشمس، ومن ال feu rouge لل feu rouge كتقاد ال gloss وكتشوف واش الميك اب كله هو هذاك. هي نفسها اللي كتشري المشوارات من عندك الوليدات في ال feu rouge مسكنين وكتعطيهم الفلوس وما كتاخدش المشوار، وهي هي نفسها اللي كتهلا في ال gardien وكتعطيه 10 درهم ولا 20 درهم، بقات تكون خرجت عاد تجيب جلابه ديال ماماها من ديك غيساج ورجعت. ويلي، انا غادي نزيد. بنادم زربان. Voilà. Maintenant c'est bon. واخر وحده عندنا هي المعصبه، وهذه لا يطلعك حداها ولا لا يركبك معاها ولا لا يجيبك في طريقها. هذه مسكينه اللي كتلقاها دوزات النهار ديالها كامل في stress، سعيان مطرقه عندها في الراس، والمتنفس ديالها الوحيد هو السوقان. ملي كتكون داخله دارهم في العشية هذاك هو la thérapie ديالها، هذاك هو المتنفس باش كتخرج stress ديال النهار كامل. ما اش كاين، اش كاين، اش كاين كاع الطريق ديال اش كاين، اشنو بغيتي، فين بغيتي نوصلو هاني عاي. ناري جاي غيقيد ليا. لا لا، Et voilà، هادشي اللي عندي لكم هاد النهار. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو وجاتكم خفيفه، و surtout ما تكون قلقات حتى شي واحد، لان انا بيدي بنت وما كنبغيش نسمع هاد الكليشي ديال البنات ما كيعرفوش يسوقوا، واخا كيتقال بزاف وكنسمعوه بزاف ودائما مدابزين مع الرجال كما قلت لكم في اول ديال الفيديو à cause de ça. سوقان تيبقى سوقان، سواء عند الدراري سواء عند البنات، حتى شي واحد ما تزاد معلم ولا كيعرف يسوق من كرشمو، كلشي كيتعلم، بنات ودراري. كاينين البنات اللي كيسوقوا مزيان بزاف وكاينين الدراري اللي عندهم السوقان على قد الحال. Y a pas de règle، السوقان كيبقى une pratique اللي كتعلم وكتتقن مع الوقت. المهم هو اننا نحترموا قانون السير وكل واحد يتحمل المسؤولية ديالو منين يكون صايب ومنين يكون في الطريق، لان ما كيتحملش غير المسؤولية ديال راسو، كيتحمل المسؤولية حتى ديال الناس الاخرين اللي مدايرين به منين تيكون صايب. Voilà، هذه الفكرة اللي بغيت ن présenter لكم من هذا الفيديو ديال هذا النهار. نتمنى تكون عجبتكم. الا عجبتكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي les likes وبارطاجيوها مع صحابكم ماذا بكم الا عجبتكم، علاش لا. D'ici la prochaine fois و d'ici الفيديو الجاية والموضوع الجاي، كنقول لكم تهلاو في راسكم. Je vous fais un milliard de bisous كيما القاعده، وكنقول لكم à la prochaine.